السلام عليكم الخوت، فيديو جديد ان شاء الله الخوت. غنشوفو فيه خوتي الحميمات كما تشوفوا خوتي. راه هاد البولو الزرقاء الله طلقتوه خوتي، راه حتى طراهم ليا عاد طلقتوه خوتي. طراهم ليا واحد نتيوا خوتي زرقاء، لا يا ربي مزرقطه. كما تشوفوا خوتي راه بولو ممتاز صغير زوين. او خوتي راه تلقى معاه واحد المشكل، هو واحد البولو بيض اخوتي راه تطلقهم خصني نبقى حاضيهم، لحقاش اخوتي تيبقى يطيحوا ليا في الديور، تيبقى ينفخ وتيتلف. عندك واحد الذكير راه اخويا واحد نتيوا راه الا تشوفوا فيها الخوت راه حتى هي خوتي تتنفخ تيبقى يطيح ليا. هذا هو البولو فاش خايب البولو بحال هكا خوتي تيبقى يطيح الزنقة. المهم راه هي نتيوا خوتي ديالو هي ديك مزرقطه، راه هي تتشوفوا خوتي هذيك هي نتيوا راه. المهم هذاك راه خوتي شوية بعدا تتنفخ ماشي بحال هو. اخوتي الحميمات ديالنا اللهم بارك الخوت. والله خوتي راه بغينا نتولعوها في الذكير هذا اللهم بارك الخوت. واحد الزغلول ديال السيفيا هذاك. باقي خوتي ما عطيناهمش الماكلة. كاين واحد جوج راهم تما خوتي اللي كتيبانو لكم خوتي مع الشمس. طلعوا خوتي الفوق كما قلت لكم. راه نتيوا خوتي راه هي ديك البيضة راه هي تتبان لكم كما تشوفوا خوتي. راه هي تلقى معها المشكل اخوتي، حتى هي راه تطير خوتي مع الحنكوره وكذا، تيبقى يطيحوا ليا خوتي. راه خصني نطلقهم ونبقى حاضيهم. هذا هو المشكل ديال البولو، خصك تلقاو تبقى حاضيه. المهم اخوتي نطلعو نعطيهم الماكلة الفوق. كما قلت لكم اخوتي راه هو داك البولو عاوتاني راه تا هو خوتي تيطير وتلقى معاه مشكل. نزومي لكم شوية خوتي كما تشوفوا راه هو تيطير اخوتي، راه تيبقى يطيح ليا في الديور. دابا خصني نبقى حاضي اخوتي تيهبط نعطيه الماكلة باش ندخلو نسد عليه. ماشي بحال هادو اخوتي تيكونوا الحنكوره ديالهم شوية تيكونوا خفاف اخوتي في الطيران. المهم اخوتي راه هو الحميمات ديالنا راه هما كلشي ليه كما تشوفوا اخوتي. نقرب لكم شي تصوير. هذيك الحمراء اخوتي راه نتيوا اللي تتحيح دابا، راه هي راه نتيوا اخوتي، هذيك راه ماشي ذكر. هذا راه ال couple ديالنا الخوت. كما تشوفوا اخوتي راه داك البولو راه هو مشى ليه، راه نتيوا بغات تزوج معاه، وانا راه عنده هو نتيوتو راه ندير ليه نتيوا. التكير ديال البولو ديالنا اخوتي، ها نتيوا هاد الحميمات ديالنا راه هما باقي اخوتي ما عطيتهمش الماكلة. نعطيهم ان شاء الله الماكلة ياكلو باش ندخل هذوك البولوات. بغيتو تشوفوا اخوتي راه هذاك الزرق اخوتي. كما تشوفوا اخوتي نتيوا راه البولو ديالنا اخوتي في محطوط داك الزرق، والاخر راه هو الخوتي ها هو كما تشوفوا ها هو مشى عنده هذاك. كاين اخوتي راه عاطيني الوليدات هذاك الزريق، راه عاطيني الوليدات مزرقات. وهنا راه ال couple ديالنا كاين هاديك كاين هاد الطير هذا. ديالنا هو خوتي راه ما تيطيرش مزيان كما قلت لكم اخوتي، راه هذاك النوع اخوتي مثلا هنايا. المهم اخوتي اللي بغاة اللي تيعزز عليه هذا النوع هذا يربيه في القفز، راه عندي منهم اخوتي ثلاثة، اللي بغاهم مرحبا به نتفاهم معاه فيه. هو هذا الابيض هذاك راه هو اللي تتشوفو، نتفاهم معاه اخوتي اللي بغاهم. اخوتي تنربي غير هذا النوع هذا، هذا النوع هذا تيعجبني اخوتي المكروازي. فيه الولاعه الخوت. كما تشوفوا بحال هاد الكحيل هذا الخوتي، اللهم بارك بارك الخوتي. بحال هاد النوع هذا زوين الخوتي، تربيوه احسن من هذاك بزاف. نتوما اخوتي راه فيه الولاعه نتوما. تشوفوا اخوتي راه فيهم الولاعه، اللهم بارك الخوت. هاد الكحل اخوتي راه حيدت له البيض، كان بيض ليا وانا نحيد له البيض، بغيتو يوكل ليا دابا باقي صغير. هاد النتيوه الحمراء اخوتي راه باقا مفرده، تنجيب لها شي ذكير اخوتي. راه نتيوه اخوتي ماشي ذكر، هذا نتيوه، ها هي تتحيح.